أسعد الله أوقاتكم بكل خير مع لقاء متجدد وجديد من عالم من المساجد. سوف نتحدث اليوم عن مسجد آخر في أستراليا. هذا المسجد من وجهة نظري يثير جدلا معماريا مهما جدا. فملامح المسجد ربما لا تكون ظاهرة، لكن يعني الفضاء الروحاني والعلاقات الفراغية بين الداخل والخارج، إضافة للتكوين البصري المذهل لمسجد صغير داخل حي سكني في غرب سيدني. في اعتقادي أن مثل هذه التصاميم البسيطة الأخاذة من وجهة نظري، الأخاذة ليس في يعني بذخها المعماري، هي أخاذة في بساطتها المعمارية وفي يعني مباشرتها البصرية وعلاقتها يعني مع الفضاء المحيط بسكينة. أنا يمكن أتحدث هنا عن عمارة السكينة. المسجد مندمج في الحي السكني بشكل يعني الكتل الجيومترية الخارجية لا تشذ أبدا عن الفضاء المحيط، وإن كانت تشير إلى أنها وظيفة مختلفة، وظيفة لها طابعها الخاص، وربما يعني وظيفة مهمة بالنسبة للحي السكني. المشروع يتكون من جزئين، الجزء الأول عبارة عن المسجد، والجزء الثاني هو المركز التعليمي. هو مركز إسلامي صغير يقع في وسط حي سكني، لا يتميز بارتفاعات شاهقة، لكنه يتميز بتشكيل يعني هندسي يستحق حقيقة أن نتحدث عنه يعني بإسهاب. الجزء الأول وهو المسجد تم بناؤه ومبني فوق يعني منصة يعني تغور تحت الأرض على مستوى طابقين، تستخدم كمواقف السيارات وبعض الخدمات. الجزء الثاني من المشروع هو الجزء التعليمي، لم يتم البدء فيه حتى الآن، لكنه سوف يتم يعني إن شاء الله تعالى تنفيذه خلال السنوات القادمة بعد أن تم تنفيذ المسجد بشكل عام. قاعة الصلاة تقع في أحد الأركان، ويبدو أن يعني جدار القبلة هو يعني متعامد على المدخل الذي يفضي على الفناء الرئيسي، وبالتالي هو يصنع يعني فضاء للصلاة شبه معين. يعني القبلة في رأس المعين، وربما هذا يتعارض إلى حد ما مع يعني التصور العام لقاعات الصلاة التي يعني تحث على أن يكون الصف الأول هو الصف الأطول، وبالتالي كان هناك دائما تفضيل للشكل المستطيل في عمارة المساجد. لكن هنا يبدو أن الشكل المعين هو الذي يعني يظهر أمامنا في هذا المسجد. ربما يكون هذا أحد السلبيات في هذا التصميم، لكن في الجدارين اللذين يشكلان يعني زاوية القبلة عبارة عن تشكيل هندسي خرساني متدرج على شكل مقرنص، تظهر فيه أنصاف قبب محفورة وظاهرة تنتهي باحتضان قبة في مدخل المسجد. القبب تقريبا بعدد يعني 102 قبة، وحقيقة لا أعلم هذا العدد، لكن لماذا يعني هذا العدد على وجه الدقة، لكن 100 منها استخدمت لأسماء الله الحسنى، وربما يعني القبب الأخرى يعني تركت أو أنها لخدمات معينة، لكنها في واقع الأمر كان الهدف الأساسي من التصميم كما يقول المصمم هو يعني الإشارة لأسماء الله الحسنى من خلال هذه 100 أو 102 نصف قبة التي تشكل مقرنص. وهنا يجب أن نتوقف يعني لفهم هذا التفسير المختلف الخارج عن المعتاد وعن النسخ واللصق
الذي تعودنا عليه في عمارة المساجد. فالمقرص هنا يبدو يعني مثير ومشكل للفضاء الزخرفي داخل هذا المسجد، وهو يعني يثير جدل. الجدل هنا يعني مرتبط بالقدرة على إعادة تفسير الأنماط الزخرفية التاريخية بأشكال هندسية إنشائية يمكن أن تصنع فضاءات جديدة ومستقبلية. ربما لاحظنا هذا التفسير في المسجد الذي يعني تم عرضه يمكن سابقا حول يعني استخدام التكوينات الشجرية لصناعة جيومتري في مسجد كامبريدج في بريطانيا. ويبدو أن هناك توجه كبير لإعادة دراسة يعني الزخرفة الإسلامية أو الإسلامك جيومتري كما يسمى. يعني هي نوع من العمل الهندسي الخلاق الذي يعني له نسب عميقة جدا ومهمة، يمكن إعادة تفسيرها وتطويرها كنظم إنشائية وبصرية مستقبلية، وحتى يمكن تطوير تقنيات في مواد البناء والنظم البناء في اعتقادي ليست فقط للمساجد ولكن لكثير من المباني المتقدمة تقنيا. هذا التصور الذي يدفع به هذا المسجد في اعتقادي يكمن كذلك في التكوين الجيومتري العام. فهذا المسجد الذي يتسع ل300 مصلي فهو مسجد صغير، هو مسجد للحي، ليس مسجد جامع، وإن كان ممكن صلاة الجمعة فيه يعني لا يمنع ذلك، خصوصا مع وجود الفناء المفتوح. الدخول له عبر فناء يعني ثانوي يقود إلى بوابات أساسية لقاعة الصلاة. يمكن الدخول من هذا الفناء الثانوي المستطيل إلى الفناء الرئيسي الذي سوف يبنى حوله الجزء الآخر من المركز، الجزء التعليمي، وهو يمثل ساحة للصلاة مفتوحة خصوصا مع وجود البوابة، وهو كذلك يمثل استمرارية لقاعة الصلاة باتجاه القبة التي يعني تقع في مدخل قاعة الصلاة. القبة كذلك من الخارج تبدو يعني وكأنها تشير إلى عمارة وسط وشرق آسيا، جنوب شرق آسيا على وجه الخصوص، بتكوينها يعني الذي يشير إلى العمارة الصينية واليابانية وبشكل عام جنوب شرق آسيا. ولأن أستراليا تمثل امتداد لهذه الثقافة إلى حد ما، هي نوع من المزج بين الثقافة الشرق آسيوية والأوروبية. لذلك هذا المسجد يظهر في صورته الحداثية المطلقة، لكنه يشير من الداخل إلى المقرنص بعمقه وامتداده التاريخي وعودة هذا المقرنص إلى أصوله الإنشائية. فالمقرنص بدأ كعنصر إنشائي وانتهى كعنصر زخرفي، يبدو هنا في هذا المسجد كعنصر إنشائي يشكل السقف بشكل كامل، ويعني يجعل من مادة الخرسانة التي يعني استخدمت في هذا التصميم كمادة للنهائيات أو التشطيب النهائي، يعني الفنش للمسجد استخدم كخرسانة، وعملت الخطوط العربية بأسماء الله الحسنى على الخرسانة مباشرة. كذلك استخدمت التكوينات الجيومترية الجنوب الشرق آسيوية في التكوينات الأسقف في القبة، فتبدو القبة متدرجة تسمح بالإضاءة مع وجود فتحة مركزية في القبة يعني تسمح بدخول الإضاءة، وتعزز من التشكيل الجيومتري الهندسي يعني أنصاف القبب التي تشكل تكوين المقرنص. في اعتقادي أنه مثل هذه التصاميم تفتح يعني أبواب للجدل، تفتح أبواب للتساؤل. لا يوجد مئذنة لكن الكل يعرف أنه مسجد. في اعتقادي وظفت القبة بشكل ذكي جدا لإشارة للمسجد بدلا من يعني إضافة مئذنة لتأكيد وجود المسجد، وإن كانت المئذنة
ضرورية للاستدلال البصري. أترككم يعني بإذن الله تعالى لنلتقي في يعني مع مسجد آخر حول العالم، لكن أؤكد على أهمية أن نتوقف وعند مثل هذه الأمثلة المهمة التي يعني تغير فكرنا حول عمارة المسجد في المستقبل.